شو هالشغل الحلو هيدا، شو هالروايح الطيبة. ايدك بلا قرف. فيفيان صاحبة على جوزها. دوموزيل دودو موجودة؟ بتتعاطى جيران ولا بس غربية؟ قلنا كافيار على العشاء؟ كول كول. طعمته مثل الصابون. هيك بتوفر علينا غسيل معدة. شو في شي حلو بكره؟ سكس كل يوم الساعة 12:15 إن كنتي وإن ما كنتي. انت حلم كل مرة يا وصفة. زفة الأربعاء 8:45 المساء على MTV. لك مجودة، هيا هيا مجودة. في افتحي له، افتحي له.